قناة الدراما المغربية. لا تنسى الاشتراك وتفعيل جرس الإشعارات لتتوصل بجديدنا دائما. السلام عليكم. وعليكم السلام. دارك الملكي، أوراق الشاحنة الشريف من فضلك. أنت لامس. شنو مشارجي هنا؟ الزيتون نعم سيدي. حلينا نشوفو. أجي فتح هنا أجي. هنا الباب كبير عريض باش تشوف كل شيء. لا حلينا نشوف هنايا. يعني. اش هادشي؟ الزيتون نعم سيدي، الكحل والبيض. الزيتون قبضتي بسبولتهم؟ انا ما فهمت والو. غادي تبعنا للمركز. شكون فيكم اللي كيشري السلعه؟ كبور نعم سيدي، هو اللي كيبيع وهو اللي كيشري. انا ما كنعرف كليان، ما كنعرف السلعه، انا غمول الكاميل. اتق الله سي عيسى، شكون اللي قال عنده الكيفانه ولا انت؟ هادشي اللي كيقول نعم سيدي كله كذوب. حقيقة احنا الشركة، هو عنده الكاميو وانا عندي الفلوس، والسلعة سيدي اللي كنعرف انا هي الزيتون ماشي الكيف. ما تكذبش عليا وتلفقني التهمة، انا باري منها. انت مشارجي الكاميو ديال الكيف وناكر علينا حتى لمن غادي توصلوا. ثق بيا هادشي اللي قلت هو اللي كاين. كبر، شنو رأيك في هذا القضية؟ وسيدي انا باري. هاد صاحبي سيدي غدرني، انا الناس كلهم كيعرفوا لي في السواق راجل معقول قود ساعه طعام احسن. وقف انت بعدا وقف، دي هذا هبطوا لتحت، انت سير تنصف باي وخلاص. غادي يجي اليوم اللي تفضح فيه وتبان على حقيقتك اكبر. سي عباس. السلام عليكم. وعليكم السلام. اسمح لي سيدي لو وقفتك، انا راه جيت قاصدك والمقصود هو الله سبحانه وتعالى. صيفطوني عندك شي ناس مهمين باش توقف معايا حيت انت مقدم جماعه. شنو سميتك اولي؟ انا سميتي زروال دزاز نعمس. والله يجيبنا في الصواب. علاش كتبري بالضبط؟ شوفتي نستقر هنايا. واه سيدي مرحبا بك. إلا كنتي ناوي الخير تلقى الخير، موجود الناس اللي يخدموا معك وموجودين الأراضي، وحتى أنا مستعد نتعامل معك، كيخص غير الفلوس. لا موجود الخير نعم سيدي، حتى أنا راني برزقي وخيري وخميري وخصني نستقر هنايا. وقتاش يمكن لي نعاود نتصل بكم باش نهضروا بالتفصيل؟ إيوا دابا أنت راك ضيفي يا سي زروال. سي زروال غادي تمشي معايا للدار نشاركوا الطعام وما يكون غير الخير ان شاء الله. يلا احبابي تفضل. We'll be right back.
غادي نعدي حتى حاجه. ثلث ليا وثلث لك. الارض ارضي والزيتون في ارضي وحنا اللي جنيناه، وانت دي جوج حقوق وانا ندي حق واحد. كي حسبتيها سي زروال؟ انت قلت يا بلسان كالمعطي، شكون اللي زرع الشجر ديال الزيتون في الارض ديالك؟ انت شكون اللي كبر ورعاه حتى زيان؟ انت يلا جاوبني. واش ندير الدار ضربونا وعبيد بغا يطردونا. زم فمك وعرفنا من كدوي. كنت حشم. ابرك الله ابرك ابرك. شوف المعطي، راه الا ما حمدتيش الله غادي نكحش لك كل شيء ونقطع البوك داك اللسان الطويل. مزيان حمو؟ نعم. لوح لي داك الحبات ديالو الا ما حمدتش الله. حرش شاد قاعد موت قاعد قاعد. اش كاين لاليك لاباس؟ سي كبار واش ما بقاش فيك صاحبك؟ هذا هو الطعام اللي تشاركتي انت وياه. واش بغيتي ندير ليها لالا؟ راجلك اللي كيبيع شري في الحرام وبلا خباري وانا مالي؟ هو بعيد على داك الطريق وانت عارفه. دابا عافاك كلمة توقف معاه، واخا تخلص له غير داك الخطيه باش ينقصوا له من الحبس. يا لالا كون جات في الخطيه كل لاباس. راجلك شدوه حي بالحجه والدليل ونخزر راه ما معاه لعب. وانا بعدا راني بريء. والي بريء. ايه راجلي بريء. واش نتوما دابا جيتو باش تهمون ولا مالكم؟ حنا ما عندنا جهد ليك، ولكن راه غير المعشره والطعام اللي تشاركتي معاه. شوف لالا، السيمانه الجايه راجلك غادوز في الحكم، الا كان بريء راه غادي يخرجوه. هاد الساعه راه ما عندي وقت ما نضيع معك. سمحي لي الله يجازيك بخير. اجمع كل شيء يا مول كل شيء. ومرات بزاف اخويا. سلبي من طوني وتريهاني لحبيبي لحبيبي. هذا الطوموبيل السي زروال. اه الطوموبيل. اسمح لي بغيت نسولك. يا سيدي سول. هاد السيد اللي عاد خرج دابا ديما كيجي لهنا، علاش ما كتعرفوش؟ هي انت براني. لا ومن ناحيه المعرفه كنعرفو، غير بغيت نتاكد حيت شحال اللي ما شفتو ملي كنت صغير. هو ساكن في دوار النجيمه، هو الشبعان في داك الدوار وعندو يد مع المخزن. قول لي هاد الدوار بعيد ولا قريب؟ تقريبا شي 2 كيلومتر ولا 3 بيست. شكرا شكرا لك. شكون؟ انا فاعل خير ولا سميني كيف ما بغيتي. واش بغيتي؟ حقك في الزيتون داك الدار. ولملت انت قلتيها ملت. سعيدة سعيدة جدوك معايا، سعيدة سعيدة جدوك معاها. يا القصة بين عينيك شحال جات عليك، سعيدة جدوك معايا، سعيدة سعيدة جدوك معاها، سعيدة سعيدة جدوك معاها، سعيدة سعيدة جدوك معاها. واحد حمد مدة هادي ما بان وسيمانة هادي. كان كيجي العين مرة مرة الساعة غبر، ما عرفت منين تجيه الماكله. وشكون اختي قادره يوصل ديك الخربه في الساكن ويسول عليه؟ قالوا مسكونه. بسم الله الرحمن الرحيم. الناس كلهم خايفين يوصلوا ليها. ونوضوا سربيو ريوسكم قبل ما يجيو الخماسه ديال زروال ويجريو علينا. عندكم الحق، يلا سربيو راسكم. اجيه واش هاد زروال غادي يحرز عليكم تصبنوا تشطيطكم؟ والله لا. الحرقوس هاد العطار جديد في الدوار. What's up?
عطيني بعد الشبت. اسمع ولدي، اسمع عبد القادر، اسمع احمد، خصكم تكونوا رجال. هاد الارض وليداتي راه ارض خيرها كتير، بزيتونها وبنخلها وبتمرها راكم تاكلوا وتوكلوا. وانا كيبان لي وليداتي عاقبتي من هذاك الطاغيه زروال ما غتخرجش بخير. لا شبا، ما تخيف منه. ما خايفش منه وليداتي، خايف عليكم انتوما. واش بغيتنا نديرو با عندكم العتلاق وعندكم الفاس وعندكم المنجل، بيديكم تخدموا هاد الارض وتحرطوها وتحضيوها وتحضيو نخلكم. عمو امدرا، كان شي خبر؟ كاين نعمس لما عطي نعمس يدير عطا الطوع ولا عام سلم. ما عندي ما نسالك، اجي تبعني. اش جلس جلس. هذاك المسطي ديال احمد كيدير؟ ياك مرجع لي عقلو. لا نعمس، راه ضايع في الخلا، قضيه ديالو بردت. ما عندي ما تسالك. والخماسه؟ الخماسه ديالك نعمس اللي دوا فيهم الهرمكه. ما عندي ما نسالك حمو، انا غادي نمشي نبدل حوايجي باش نمشي للكانتينه، وانت فطر دغيا وجد لي الطوموبيل. نعمس راه شي زريعه راه ناقصه. ناقصه؟ فين مشات؟ غيكون هذاك المكلخ ديال الحرش حطها في شي جهه، انا نديرو نشوفها. اه ودير شغلك. واخا يلا وصل بيها راسك باش نوجد لي الطوموبيل. واخا ها الحنا، ها الكحول، ها الحرقوس، ها السواك. ها الكحول، ها السواك. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. شفتكم كحسوا هاد الحيط متر على الطريق ولا كذبت؟ غير بغينا نوسعوا شويه الطريق باش تلقى منين تدوز السي زروال. ها وهاد المتر اللي تزاد على حساب من؟ على حساب مولاه ولا حتى هادي بغيتينا نكروه؟ لا الله يعاون. كيعجبني بالطريقه ديال الطربوش. كيعجبني بالطريقه ديال الطربوش، من برا مسلم ومن الداخل نصراني. سيدي بكثرت ما سكتنا، نهار غنبغيو نهضروا لساناتنا غادي يوحلوا لينا في حناجرنا. خدموا اللي باغيين تخدموا. انا اللي بغيت نعرف وهو شكون اللي حرق الخيمه ديال السي بوشعيب الله يرحمه. قالوا قدر الله. دابا خليونا من هاد الهضره
وكملوا لنا الخدمه، راه الشمس غادي تغرب. وصلوا على النبي. اللهم صل عليك يا رسول الله. اللهم صل على الحبيب. خويا سي خوي يلا. اللهم صل عليك يا رسول الله. اللهم صل عليك يا رسول الله. اين نامس؟ شكون الدري اللي وقفت كتشوف فيه مولات الزرق؟ هادي اللي داز؟ اه رابحه بنت مقدم عباس لعباس. بنت عباس؟ اي نامس. دغيا كبرت؟ آه عرفتي البنات دغيا كيكبروا. الله يهنيك. اسمعي يا بنتي، الوصية إلا ما نفعت ما تضر. علاش هادشي كله أبا؟ ما عرفتيش يا بنتي اش غيوقع في هاد الدوار، كلشي كيخلع. ياك أنت ما درتي ليه والو، علاش كلكم خايفين منه؟ على بنتي كتكلمي؟ على أحمد وشكون من غيره؟ كلكم ضانين حمق وفقد عقله. بالسيف ما يحمق، لا بو لا أم ولا خوت، وحتى خيمتهم تحرقت. رابحة ما نبغيش نسمع لك كتوقفي حداه ولا كترسلي لي شي حاجة، هاودني منك. شنو عمل لك مسكين؟ واش نسيتي صحبة بوه معاك؟ صافي صافي ما تفكرينيش، عندك الحق. شنو جايتي ندير؟ زروال صحابو كلهم في المخزن، وإلا مشيت حتى هضرت وقلت شي حاجة وبانت الحقيقة يمكن يلصق ليا شي تهمة. تعلب واش من تعلب وساكن في وسط الخرفان. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم، لا قوة إلا بالله. سدير هنا الخواتم، الكحل، الدبالج، السواك. بلاتي العطار بلاتي. عمس اشحب الخطر، عندك شي حاجه ديال العيانات وهي مدبر على راسك؟ ايوا نقولوا الى رضاو علينا. لا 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 عافاك بدلو ليا، بغيت شي واحد مزوق. شوف هذا واش يعجبك. هذا مزيان، نزيدك حتى الفانيد. على شحال هادشي كله؟ لا بصحتك بلاش. اه بزاف سهل كتر. قول لي واش انت هو الخماس اللي خدم عند هذاك مول القصبة؟ نعم. آه بغيت نقول زعما قالوا الله عمرها دار. ايوا احنا معدين وصافي، بارك الله فيك. سلام. الله يعاون. الله يعاون. اشحل اشواك احرقوك اشواك ها طوانك. السلام عليكم. اش حب خاطر لالا؟ مي راه شفت العطار دايز، غنمشي نشوف شنو عنده، ومن تما غنمشي عند رفحه صاحبتي. الله يهديك بنيتي، عارفه ما عندنا فلوس، ما عندنا تمر، ما عندنا زيتون، خليني نبيع هادشي في السوق ونشري البنت اللي بغات. انت لا غنمشي نسول علاش طوانك مذهبين. خصبك غدا وغير مشلي بالذهب الرومي. امي حسابني. سيري بنيتي وحلي راسك. صافي كوني هانيه. يلا يلا لا خلف لالا. ها طوانك.
عندك شي طوينكيت؟ جيبي لي بعدا شرب هاد الماء. انت ما قد ما عطشان؟ بالصيف ما نكون عطشان. قولي لي هادوك دار زروال واخا عامره بالعيالات، من نهار جيت لهنا وانا كنغوت ما باعوا ما شراو مني. هذاك الله يسر ما عنده لا مرا ولا ولاد ولا بنات، ضارين بها غير الخماسه. ويلا سربيني سربيني وريني اللي عندك شي طوينكات. اش غديري بشي طوينكات؟ انت زوينه بلا بيهم. واخا هكا كنعطيك شي طوينكات خفاف وفابور. هانا وحدك زروال قديم في الدوار ولا عاد سكن؟ سول امي، انا من نهار عقلت وهو ساكن هنا. وزعما امك كتعرفو مزيان؟ كانت خدامه عنده مقبله وقالت لي ما عنده لا حباب ولا صحاب، صحابو في الكانتين. غادي نزيدك شي حليوات. اش باقا كديري هنا؟ يلا سمحي لي يا ممتي، بغيت نسولك الله يجازيك بخير. شوف وليدي، ما عندي فلوس لا باش نشري ما عندي ما نبيع. لا انا راه بغيت نسولك على شي حاجه اخرى. تسولني؟ العطاره دايرين بحال العيالات كيسولوا على كل شيء. انت ظاهره عليك مرا مزيانه، وبنتك الله يخليها لك ويحجبها. بنتي شكي وليدي عجبك الدوار ودقيتي فيه لوتاد؟ لا انا بغيت غير نعرف هادوك دار زروال، من نهار جيت لهنا ما بغاو يبيعوا ولا يشرو مني، واخا هي زعما دار عامره بالغاشي وكبيره. شوف وليدي نصحك لا باقيش تسول، شتي هاد سي الله يس واقيلا الا مخاصمه معاه، ويلا كان راسي ينفعني ما كانش ساكن في هاد الدوار. ويلا كان انا عقلي ينفعني راه كتقلب على جوا منزل، اسير بعد منه عطيه اتساع. انا غير عطار، ما عندي ما نقدم ولا ما نوخر. والله يسهل عليك يا العطار يا العطيطير. سلام يا اهلا الله يعاونك اخواتم. مالكم مشكي؟ رزقنا فلوسنا. سيروا سيروا الصباح هذا حتى ساعة أخرى ورجعوا. كيف سيروا حتى ساعة أخرى؟ واش عيب الله حنا عام وحنا خدامين معاه بحال البغال وما عندي حتى باش نشري نعالة وكتقول لي شوف يا إما خلصنا ولا غندعيو. ندعيو؟ واش نتوما طايحين على راسكم غادي تدعيو زروال؟ هذا راه باين ما غاديش يخرج سيرفيسنا معاه على خير. أما غنسامح ليش برزقي. نالو الشيطان، نالو الشيطان وبدلوا الساعة بأخرى. واش دار لك؟ واش دار لي؟ شعد الميت ما يدير قدامه غسال. نرجعوا لتما راه Thank you.
سي مشعيل. سي زروال راه كيشوفها مصلحتك، اللهم فيه هو ولا في واحد اخر. وانا اش غندير في هاد الدوار بلا ارض والدراري؟ اش غياكلوا واش غيشربوا؟ لولا يوليو عندك خمامي سته في ارضك. شوف يا بشعيب، انا راني نصحتك وما باغي لك غير الخير، راه الا مشينا عند مخزن راه حتى هو الخاسر. كيفاش ارضي تمشي مني هكاك في الباطل؟ سي بشعيب استر عليك، فكر مزيان قبل ما تندم، راه السي زروال خيره كثير علينا. عليك انت، وما انا حمد الله باللي عطاني. وانت السي زروال هاد الارض اللي طامع فيها ولا غاحت جات حدا ارضك؟ سي عباس هاد السيد ما بقات مع المفاهمة. يلا لا حتى اللي غنبقاو ساكتين، خصنا نمشيو عند الزروال ونقولوها ليه. ونقولوها ليه مال؟ ها نمشيو اسيدي ونقولوها ليه. وزيدو الساقي راه خلاوها لنا جدودنا ومن حقنا كنا. وهاد الساقي هادي خلاها ليه بوه. والعربي عربي هذاك تما. صافي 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 حدك تم بالحق السيره، خصنا نمشيو نقولوها للمقدم ديال الجماعه. واش معك البارح في الليل ما عرفتش شكون سرح الماء في الارض ديالي. اها اتلقيت الماء مدفق ياه، وسقيت الجنانات وسقيت الكرم ووريت البهيم كرمه وخلاص. هذاك راه ما يكون هذاك الملتم. تبارك ما تحل ما شملتم ولا ما ملتم والمعطين على الشيطان. راه الناس شافوه بعينيهم بارك يتسلل بين الجنانات، ما عرفوه بنادم ولا جن. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا سيدي زيدو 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 بلاتي بلاتي يا سي، تنعرفوا شنو غنديروا. تنعرفوا واش غديروا؟ سليمان عرف. نعم سلام. غتشوفوا خماس اخرين وغتمشيو لراس العين، ما تخلوا حتى بهيمه تولد ولا ساقي يجري فيها الماء. واللي هز الراس الهروه زاد تبارك الله. ولا السيبة شكون هذا اللي زاغ عليه عمرو ومشى كيحل الترعة ديال المعطي؟ ها اجي حمو نعمس ياك ما يكون هو اللي دارها. لا نعمس، كون كان هو ما يجيش يقولها للجماعة. هو نعمس ما فراسو حتى حاجة. قالوا نعمس سيدي شي واحد ملتم. ملتم؟ شكون هذا ملتم؟ والله حصل يا تنحسك لي رجلين. يلا صدقوا غلطكم. يلا نعمس واش نحبسوهم ما يسقيوش ولا ما يوردوش؟ نعمس قالك حبسوهم. حبسوهم نحبسوهم نحبسوهم. سلمية كيظهر لي الا بديتك تعيا شويه عرفتي اش يجيك مليح. غتشوف لي شي مره اللي تونسك وتونسيها وتونسو كاملين. لا ولا سيد الحاج شكون اللي غيسمع كلامي انايا؟ انت غير حطي عينيك وانا غادي نتصرف. اللي طلب 1000 نعطيه 2000. الله يهديك سيد الحاج، تعرفتيني شحال هادي انا ما بقيت ندور لا في دار لا دوار ومع رفيق له. شكون هاد المرة انا اللي غنشوف لك؟ انا راه ما بان ليا حتى واحد. صافي طاحت وجبرناها. شوفي لي بنت المقدم عباس. بنت المقدم عباس؟ اولي الحاج هاديك راه درية صغيرة بزاف، ما تعرف لك لا زواج لا شغل لا والو. راه انت اللي صغيرة، درية راه كبرت. شوفي انت ما عليك غير تمشي تكلمي معاها وانا غادي نعرف اش غادي ندير. واش غنقول لك؟ يصاب الله الحج، الله يصبحك على خير. سلام.
نروها بك الغدارة بغاو يقتلوك ولاد الحرام. منهم الله منهم الله. شوفوا وليدات شوفوا وليدات تطلعوا في أرضكم وفي غلتكم وتطلعوا في مميمتكم. شكون أبا فيهم اللي تلقاه لك؟ شكون؟ لا ما تسولني وليدي، راك عارف شكون. تخلي عبد القادر، تخلي يمشي يخبر الجماعة ويقول لها الدوار. تا مالك؟ فينا هو الدوار؟ فينا هي الجماعة؟ كل خايف على راسو. هذاك زروال طغى طغى. الله يجعل ربي ياخذ فيه الحق. هذا اللي غادي غادي يجي واحد النهار غادي يعرف هاش تسوى الارض هاد مواليها. شايب واب شايب شايب واب شايب شايب واب شايب. وانت دوي مع ولادك يا شايب شايب واب شايب. تلمن غير تخلينا ام شايب واب شايب ام شايب. حمو صفته لي نعمس. شفتك حمو ما بقيتي جبتي دي اخبار هاد اليامات. هاد الساعه ما كاين والو وليني راه الدبانه مزهق. ما عندي ما تسالك، ما كان راه غير غفل طرس عينيك. حمو باغي تقول شي حاجه؟ لا نعمس، غير الخماسه راه فقعانين. مال ماش خاصو ياك واكلين شاربين وناعسين على حسابي، مالهم؟ باغيين يقدو؟ قال لك ولادهم ضرورين. سير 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 قول مي صبروا. حمو تبقى لي فراسك شي حاجه، ياك ما تكون انت اللي محرشهم. حاجه نعمس، غير اللي بغيت نقول حتى انا باغي ندير شي خويمه وباغيك تعاوني باش ندير وليدات. قول باغي تكثر الخماسه. قول لي حمو ياك ما حط عينك على شي وحده العفاريت؟ ها واحد اللي تيما بحالي. وشكون تصقعت ليا؟ زبيده بنت السعديه. زبيده شوف حمو، راه النهار باقي تجبد هاد الاسم على فمك غادي نقرج ليك اللسان ونكحش لك رجلين. يلا طرق عليا وجهك. اجاي دير انت هنايا؟ قولي انت متفقه معاه؟ ما من متفقه مع ذاك الراد ديال حمو. اش بيني وبين حمو؟ انا جيت قصدك انت. قصدني انا؟ اش بيني وبينك يا لالا؟ ها مشاركين شي حاجه ما نقسمو؟ اش مشاركين؟ صافي دغيا نسيتي. اش غادي ننسى السعديه؟ صافي ما بقى فيك جهد، ما بقات عندك صحه باش تخدمي في داري. ياك غير ما بقى فيا جهد ما بقات عندي صحه حقي يضيع. حنا انا كنت غير خدامه عندك، انا كنت غير تراس عليك. صافي السعديه راه ما عندي وقت ما نضيع معاك. واش باغي نتكرفس عليك ونخرجك كاع من هاد الدوار؟ ها سري انا اللي جبتك لهنا ووكلتك وشربتك وصمتك. انا ما نكرتش ولكن انت ما خصكش تنكر. اش غادي ننكر؟ نسيتي نسيت ملي كنت صغيره اش كنتي كتقول ليا والبنت؟ كون انا لالا مولاتي ولدتي ليا ولد كون درتك تاج فوق راسي وعملت اللازم. خساره قلتي ليا بنت. مال البنت ما عندها حق؟ اسمع السعدية سد علي هاد الباب، راه والله وتم الله
ومشيتي حتى خرجتي شي كلمه على فمك وفضحتي هذا السر اللي غنديروا لك ما نقولوا لك. راك عارفاني ما عندي قلب. عارفك بالحق كي الله لي ياخذ الحق. مالك حمو ولا كان طاير ليك نقزبوه؟ شرب كاس اتاي ونسى الهم ينساك. بغينا زروان غامر يبيض وجوه الخماسه وتقول انا كون سعفتوني نمشيو نديروها الحلقه نتوما ردوا عليا وانا نعد. باين لي حمو خرجوا رجليه الشواري وبغى يتزوج. وبالحق الخماس ها خماس واخا يغسلوا لي رجليه وسطاس. اسيدي الا كان مخصوص نسلفوه. تسلفوه؟ نسلفوه. نقط نقط. ما بقات محنة في قلوب لحجره وانا نقول له رزقيه ويقول لي صبره. وكيت اللي ما عنده بالزمان واليا وكيت اللي ما عنده والي بحاليا. واو سولو حمو وعلى السد فمو وما بقاش منه بزروال صار عمو. واو سولو حمو وعلى السد فمو وما بقاش منه بزروال صار عمو. طش طش نكت نكت نكت. شوفي جبت لك نزيدو عليك. علاش السيده تابعني؟ اش باغي عندي؟ شوفه سير فحالك سير فحالك ولا غنغوت لك لمي. زبيده وقفي غندوي معاك. ها هي واقفه يلا طلقناش عندك. زبيده والله حتى ناوي الخير وباغيك في الحلال. باغيني في الحلال؟ حقو لك تابعني في الزناقي وسير مسكين بريلك على شي وحده قرينتك. اما انا بزاف عليك. ها الحنا هاد العطار شكون اللي جابوه هنا؟ ما يكون غا هو اللي معوجة عليا. هاد الدنيا نورة هاد الدنيا نورة نورة ضيرة بينا ما عرفنا فين فين شبعان مزيان؟ هي نابس وكلته وشربته وغسلت ليه. عرفتو عزيز عليك نابس؟ عزيز عليا وسكتتي؟ راه ملي كنصبح عليك كنصبح على الخير ماشي بحال خلاشكم. خايف غير نقولوا ليا بالعين. انا عم سما كاين لاش تخاف عليه.
راك معلق لي حجام. حنا حلي باش نركب حلي. وحلي باش نركب. علاش نفراني؟ علاش؟ واش انا خايب؟ فيا شي عيب؟ سيدي يا زبيده زيدي زيدي راه حمو هو سعدك. عارفك غضبان عليه حيت خدام مع زروال. وعاوني عاوني باش يخرج من ضيقته. زيد انت زيد انت تحرك على الله ترطاب ليك. راه الا بقيتي تابع زروال يخطبها ليك والله لا طفرتيه. حبي لا طالك يا ولد هبال. سعداتكم عندكم فين تسكن؟ انا حريرتي انا اللي بقيت تابع زروال. فين غتكون مشات؟ نوض نقلب عليها. اسي عباس قلت لك ما عندك مناش تخاف. راه دراعي طويل على باباهم والله يجعل البركه في المخزن والله حتى نزيرهم ويبيعوا لي ولاو عندي خماسه. ما كاينلاش اسي زروال، حتى هما راهم باغيين يعيشوا هانين وبركه عليك غير الخير اللي عندك. وانت قلت يا بنفسك اسي عباس راه على هذا الخير اللي عندي باش بغيتك تناسب معايا. بغيت لي ورثني والله اسي عباس ما بقات عندي الثقه في الخماسه. ايوا اش قلنا؟ فاش غنديروا هاد العرس ونفرحوا بوليداتنا؟ ايوا صبر عليا سي زروال شويه وما يكون غير الخير. ايوا حنا غنشوف هاد الصبر فين غادي يوصلنا. جابك الله العطار. مالكي ياك لاباس؟ الحظ زروال. مالو ياك ما مات؟ كون مات كنت هنا الدوار منه. قال لك اسيدي بغى ياخذ ربح بنت المقدم. وياش كتقول؟ ما كتحملش فيه الشعره. حيت كتبغي حمد حتى حاجه ما بقات كتفلت لك في هاد الدوار. المهم راه خاصها دير شي حاجه، وانت كتبان راجل مزيان وعلى بال وانا جيت عندك باش تعاونها. بصراحه انا ما عرفتش علاش كنجي عندك. وبا موافق على هاد الزواج؟ هذاك ما يقدر يدير حتى حاجه قدام زروال. علاش؟ ماشي زروال هو اللي كان السبب في الموت ديال السي بوشعيب بات احمد وخدا منهم ارضهم حيت جات حدا ارضه. الناس كلهم عارفين وحتى واحد ما قدر يهضر، كلشي خايف وساكت. سيري سيري دابا من بعد يفرج الله.
شوفه غادي تفرق مع بنات الدوار ولا دبر راسك. حاشا سيدي، انا خدمتي راه كلها غير مع النساء. بيع وشري وبنات فليا. شك تدخل وتخرج في الهضره ياك ما عينك في شي وحده. انا راه نوصلك الخبز حتى لباب الدار. بصح اما قلت عيب، هذا كلام مزيان. بغيتك تهضر ليا مع زويده. ونعم الاختيار، الله يكمل عليك بالخير الا كنتي ناوي الحلال. والله حتى ناوي الحلال. شكون هو مولاد السعد؟ حمو. حمو باين عليك راجل مزيان، وباين ان شاء الله غادي نكونوا انا وياك صحاب. الله يلاقينا مع محسن منا. قول لي واش مازال خدام مع داك زروال؟ اودي خليها على الله، هذيك خدمه الحقره، هذاك كرش الحرام راه عرفتيني ما خلى حتى شي حد في الدوار. شوف شوف السي حمو، خليني نمشي نقلب على رزقي وفي الليل دوز عندي الكيطون نهضروا على كل شيء. عندك تنسى لي الامانه. كون هاني. صباح الخير. صباح الخير ابا. الله يرضى عليك. كي صبحتي؟ لاباس الحمد لله. شفتك خارج بلا فطور ابا. ما عنديش هي بنتي هاد الصباح. وزعما انت عزيز عليك حتى في هاد الوقت. عندي شي شغل في الفلاش خصني نمشي نقضيها بنتي. شفتك ملي عيط لك زروال وانت ماشي على خاطرك، ياك ما كاين باس. ما تقلقيش، ما كاين حتى باس ابنتي. الا سول عليا شي واحد من الدوار قولي ليه راه مشى للفلاش. واخا بالسلامه بنتي. يا الله سي زروال، باغي نخبرك. الله يسمعنا خير، ياك لاباس؟ واحد السيد قال لي الا شتي سي زروال قول له راه كبور كيسلم عليك. كبور؟ شكون كبور؟ شكون؟ انا عقل لي قول له كبور هو راه يفهم. حيد على سلامتك السي احمد. لا ما تخافش ما تخافش، انا غير عطار. هكا يكونوا رجال والا فلا.
انا عارفك ما غاديش ترد عليا حيت ما كتعرفنيش، ولكن انا كنعرفك مزيان حيت انت مظلوم وانا مظلوم. ولا بغيتي تثق بيا غادي تعرف بلي انا ماشي حرفتي على الدار، وانت ماشي هذاك احمد الهبيل. بلا شك با وباك كيتسناو النهار اللي غادي نقولوا فيه كلمتنا. انا عارف قصتك مع زروال اللي سميتو الحقيقيه هي كبور، وكيف انت حركته في دارو انا حركته في دماغه. ونزيدك هاد السي زروال ولا السي كبور راه هربان من قبضه العداله، وانا كشفت سره لقيتو وعندي الدليل والبرهان على ما كنقول. غادي نحكي لك قصتي معاه. هلا العمس ادوال بهيمة، انا داير لك ذراعي اليمين معول عليك في كل شيء. ساعة صدقت محزم شريط ملقط ديال الخلا دايره بكم كاملين. نعم سرا كان منتم وكان الليل والظلام راه ماشي لنا والو. خاصك تشوفو وتعرفو. اشنو حاد انت؟ شنو شغلك؟ شوف احمو، اذا كان هاد منتم في السما تجيبو كان في الارض تحضرو. نعم سبلا ما تقلق، راه غير شويه من النادر اللي تحرق وحنا طفينا الباقيه. صافي غير شوية النادر، واليوم مولاي حرق لي النادر وغدا حرق لي القصبة كاملة. ما بقات عندي قيمة أنا ياك، ما بقات عندي هبة. يلا سير عليا. السلام عليكم سي زروال، ياك لاباس؟ ما شفتك ما لاباس نقدم. هاد الدوار هذا ما بقى في أمان وراك أنت المسؤول. أش ترى سي زروال؟ ياك العافية طفات وما ترى باس. أنا ما كتهمنيش العافية. قال لك اسيدي شي واحد مشى للفيلاج وسول عليه وقال لهم انا سميتي كبور. انا سميتي كبور انا؟ اوكي كبور كي زروال الله يرزقها الصحة والسلامة. راه تلقى دابا هذا غير شي واحد سخن ليه الراس وبغى يمزح معك. لا سي عباس لا، كبور كبور وزروال زروال، واللي سخن ليه الراس غادي نبردوا ليه. ورد بالك نقدم، حل عينك مزيان، راه شي واحد براني في هاد الدوار هذا كيقلب على الخواط ورانا ما سالتش ليه. إلا كان يبان يبان سي زروال. يبان يبان؟ ايه ودوز شغلك، حنا غنشوف يبان يبان. ودوز بخير. الله يهنيك. يبان يبان. رانا راكم نسيتوا واحد القضية، رانا ما علمناش المقدم ديال الجماعة. انتوما شكون كاع ما علمتوا؟ ها يا سيدي، كون كان مقدم حقا وحقيقي كون راه واقف معانا على شغلنا ويرجع لينا حقنا في الساقية والعين. يوفينا هو دابا. انتم دي مساكتين دي مساكتين. السلام عليكم. عليكم السلام. عليكم السلام ورحمه الله. شتكم وليتو صايبين؟ ما تعلمونا ما تخبرونا. وراه في راسك كل شيء والسي كله كيضرب على راسه. تطلق لكم لسان ما تليتو تحترموا حد. دخلنا عليكم بالله قولوا لي اش كنجيكم انا؟ ماشي الجامع ديالنا جميع. والعين والساقيه ديال من؟ انت راه عينك في خزيت، انت راه واحد من هذوك اللي كيديروا الخواط في الدوار. ما عرفناهم واش منا ولا برانين. هل ملتم؟ هل اللي حرق وهرب؟ هل اللي بغى يخلوضنا مع زروال؟ علاه زعما نتوما ما عارفين والو؟ ما في خبركم شنو اشترى البارح في الليل؟ وسي عباس اللي دار الذنب يستاهل العقوبه. حتى انت وليتي بخبيز تكال معيطي. اسيدي اللي بغى يخلوض يخلوض، شغلو هذاك. حنا باغي ندير الخير يبعدوا عنا الحرام. عربي حتى انت عينك في شيطاب وشي مطاب. واسي عباس وانا على الشيطان؟ دابا احنا هنا علاش؟ علاش على المشارطه ديال الفقيه؟ دابا اللي عنده تشمينه وعسيله، واللي ما عندوش الله يجيب ليه. والدراري ها هما في يد الله، يقراو ولا ما يقراوش. يا نتسناو حتى يبنيو لينا مدرسه هنا في الدوار. تسنى سيدي واسمعوا يا جماعه، رانا جايب لكم واحد الخبيره كتفرح. حاز زروال قال لكم اسيدي راه غادي يهنيكم من المشارطه تاع الفقيه وغادي يرفد ليه المونه ديال العام. وقال لي قول الجماعه راه وليدات الجماعه بحال ولادي.
هو بعدا عنده شي دراري هم اللي ولاد المشارطه ديال الفقيه على يد زريويل على هذاك الدري والهلي قريب الهلي قريبو. السلام عليكم. وعليكم السلام. سادية انا راه صيفطت عليك باش نخفف عليك الحمل. الحمد لله اللي تفكرتينا ورطب قلبك بلا زياده في الهضره السعدية. الله يخليك. شوف انا راه غادي نعطيك باش تعيشي مخيره مع راساتك، ولكن بشرط غادي تجيبي زبيده تخدم عندي هنا في الدار باش تعاون امي سلميه، وحتى هي راه غادي نكسيها ونصبطها وما نقصرش معها، ولكن عندك تقولي لها شي حاجه. علاش ما نقوليهاش؟ علاش؟ راها بنتك وانت باها ومن حقها تعرف. الا ضيعتيني انا راني مسامحه لك، ولكن هي ما خصكش تضيعها، راه بنتك من دمك ولحمك. صافي السعدي الله يخليك، انا اللي كيهمني هو غدا جيت تبدا عندي الخدمه. واش قلبك حجر؟ واش انت بشر ولا وحش؟ راه الوحوش عندهم الكبده على ولادهم. واش انت دابا جيتي باش تربينا ولا زمي فمك ولا غادي نعوجو لك؟ مزيان عواجت لي ليا معاك والله تمسني سالف ضحك قدام الدوار. واش حسابك انا ما عارفكش اش دير؟ ما عارفاش التحرميات اللي كدير؟ الا صابره عليك وساكته على علاقه ببنتي زبيده. لعن الشيطان السعدي، لعن الشيطان، دير غير على وجه بنتك. قول بنتنا لا بغيتي نسكت ونسترك. باق ما جاش الوقت. يجي الوقت غتلقاني حداك الا بقيت في الحال. زبيدة مالك أمي مالكي؟ شديني زيني بشوية عليك زيدي شديني بشوية بشوية شديني مالك أمي بشوية عليك بشوية عليك بشوية عليك بشوية عليك. فين كنت يا أمي؟ شفتك مغيرة ياك ما زروال قال لك شي حاجة؟ ماشي هو اللي قال لي سلمية بغاتك تعاونيها في الدار. أمي سلمية بغاتني نعاونها عند زروال؟ بغيتك تدعي مني انت اللي عندي وانا مريضة، بغيتك تبقي حدايا. انا حداك واش دار زروال بعيدة وزيدو نخلي نعاون أمي سلمية راه عزيزة عليا. واش دابا انا ما عندي ري؟ صافي أمي صافي، رأيك هو الكبير ولكن راه هذه هي الفرصة. فرصة؟ اش من فرصة؟ لا بغيت نقول لك أمي سلمية عزيزة عليا وبغيت نعاونها. كك ما تمشيش ما تمشيش هي ما تمشيش ما تمشيش. أمي مالك مالك أمي مالك اش كتحسي؟ متخافيش متخافيش. اشنو دابا غادي تخليني نمشي نجرب؟ ياك بنيتي كلمتي ما بقات عندها قيمه. صافي امي صافي بلانك هو الكبير وما تبقاي لي على خاطرك. انا غادي نمشي نشوف غير رابع. راني قنعت زبيده وشجعتها باش تخدم عند زروال وتجيب لينا خبر. ولاش على باقي شي ما يتخبى؟ ياك عيسى هو عفناه. اش قضيت انا بهذاك السر؟ اش قضيت به الا ما صفيت عليه؟ ولاش باغي توسخ فيه يديك وانت كتقول عندك الدليل بانه هربان من المخزن ومنتحل شخصيه؟ وعلاش انت سكت؟ علاش وعندك الدليل بلي خذا لكم ارضكم؟ انا قاضي نقدر نرجعها بالموت، ولكن الدليل ما غاديش يرجع ليا بفا با اللي تخصب في ارضه في حياته عمره اللي ضاع مني. امي
امي يا محمد امي ويلي عاش والله 3 سنين ومات صاحب القصر اخويا اللي خوى الدوار ما بقى عنده وجه شي قابل داك المجاهد وما لقى خير في ناس الدوار يعاونوه دوي يا محمود قول يا محمود قول قول يا محمود الدليل غير جار شغل قول يا محمود الدليل غير جار حياتي اللي ضاعت منه وعمري اللي تغصبت فيه عيشتي باشي الأرض وطايا السماء شي يقول هبيل شي يقول مسطي شي يقول الله يستر شي يقول ساكنين والجنون دوي يا محمود دوي داري غادي يرجع لي هادشي اللي قلت لك قول يا محمود لا يا محمود لا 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 ما يمكنش ما تكونش متشائم احمد ما تكونش متشائم الظالم لازم يجي النهار اللي غادي يتحاسب فيه وياخذ فيه الجزاء ديالو كان وعدك كان وعدك تبقى نشعل فيه فتيله فتيله حتى نحرقو من راسو حتى رجليه لاسي راك عارف اش كدير قالك عندك الدول راني غشيم ولا ما فاهم والو راني فران وقدبحو مع عباس كان عارف وحتى انت سي زروال ما خصكش نسى من حيوط عامي وإلا نسيتيه غادي نفكرك كلامك ما عجبنيش يا سي عباس وحتى هادشي اللي سير تقول انت راه ما عجبنيش انا ما غاديش ندابز مع القبيلة على قبلك انت عارف الساقية ديال الجماعة الاراضي ديالك والجنانات هما الاولين كيتسقاو غنمك وبهايمك هما الاولين يوردوا وانا النوبه ما كتوصلني على شهر كيظهر لي السي عباس او عبيبيس راك مازال ما كتعرفنيش عبيبيس وشكون انت اصلك وفصلك ومنين جيتي كاع شوف السي عباس بلا ما تحك على الدبره انا راه باغيك تكون نسيبي كيف كيقول المثال اختار الصديق قبل الطريق غبقى لي فين نمشي معاك طريق عواجد وراني نصحتك الطعام راه صعيب وراني خايف عليك خايف عليا راه انا اللي خايف عليك عباس خصك تعرف باللي بنتك عينها في داك الحمق ديال احمد ولد بوشعيب وإلا مشات حتى عرفت الحقيقه اللي انت ساكت عليها راه غتكون انت هو الخاسر الوحيد كلت عليك الله نصحك حضي راسك قبل ما تشعل العافيه وما تلقاش باش تطفيها شكون حمو ما معك حد لا ما معي تحد اوحدي الله ياك لاباس حمو شو جاك مغير ما كاين ما لاباس وكثير هادشي على الحكره واه واحد يديرها واحد يتقدم فيها حكي لي دابا اش طرا زروال اسي شي حد شعل ليه العافيه في الجنان وحنا شبعنا سبان واش هو داير العار مع ناس الدوار كاملين وحنا مقدمين في رجلين والله القسم اودي على الدار سمك الله بعدا اسمي محمود خيرت شتي سي محمود انت باين عليك ولد الناس وتفتح لك قلبي والله تنعود لك كل شيء والله القسم ما بقى كيجيني الناس شوف عمو راه اللي ما خرج من الدنيا ما خرج مع قايبها ان شاء الله حتى انت دابا دير وليدات ودير دارك
انت دابا غير عيتي وسط داك الكوري. اودي اش من كوري اش من كوري، واش الراجل ما كفاتوش بنت قد الخراف بناتو كون كان مجوج، ولا دابا تابع زبيده وقت ما هضرت ليه عليها ولا تكلمت ليه عليها كيجري عليا. والله القسم وفات حتى وصلها ولا قرب ليها، يا حتى نفضحو قدام الدوار كامل واخا نمشي معاه حتى انا. كيفاش عمو ياك متى انت مقفرها؟ مقفرها وسكتي. شوف السي محمود، هادشي اللي غنعاود ليك يبقى بيناتنا هنا. شرب لي بعد هالكاس ديال اتاي، ماشي قلت لك الدماغ مزيان وانا معك حتى الصباح. مي شفاش جاب لي زروال، شلا حوايج وعطاني هاد الفلوس باش نمدهم ليك. هاكي خوتي، وقال لي من اليوم ما تلقيت لبسه غير جديد. امي مالك، شت لون وجهك مخطوف؟ لا واش بنيتي حيان، شكون طيح في قلبه المحنة؟ هادشي كله كيديرو باش ياخدك ليا. اش كتقولي يا امي؟ انا باقي ما تخلقش اللي بعدني عليك. هاك ما عارفه ولي. نعم امي، نعم قاعديني خا قاعديني سيدي شويه عليك. زبيده مال زروال مالو؟ هو مالك امي جاتك تاني النوبة؟ مالكي؟ قلبي امي زبيدة. نعم امي تكلمي معايا زبيدة. نعم امي فقيه، اش بغيتي من فقيه؟ اش بغيتي من الفقير؟ جاوبيني اويلا عباد الله. فاطمة عباد الله مسيرة كتموت. عباد الله مسيرة مالك يا زبيدة اش كاين؟ مسيرة كتموت. اجي فين غادي دابا؟ غادي نمشي نجيب الفقير. انا غادي نبقى معاها. عباد الله مسيرة عرف. اش غادي نعرف؟ بنتي زوينة. إنا لله وإنا إليه راجعون. يلا رفقي يلا.
لله وإن إليه راجعون ولا حول ولا قوة إلا بالله. ما بقى فيا جهد، ما بقات عندي صحه، حقي يضيع. حنا انا كنت غير خدامه عندك، انا كنت غير تراس عليك صافي. يا بركه في راسكم، البركه في راسكم. زيد حمو زيد، جيب لي هذا. علاش حمو؟ راجع سلم عليك وطلب منك السماحه، ورا نادم. زروال تاهو ضحك عليه كيما ضحك على الدوار كامل، حتى السي احمد راه قلبه كبير. المسامح كريم. اسمح لي يا خويا احمد، علاش شحال من العالم وانت ضحك؟ علاش ها؟ علاش كنتي مع زروال؟ علاش؟ نعرف الشيطان السي احمد. ها؟ علاش؟ نعرف الشيطان السي احمد، نعرف الشيطان. خلي اخويا محمود، خليه يضربني، خليه يدير اللي يبغى. لحقاش انا اللي كنت حمار، كنت ديما معاه مع داك زروال. ضربني اخويا، ضربني. سامحني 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 سامحني. الله يسامح. انا فرحان اللي سمحتي لي. دابا اللي نطولوه نقصروه، علينا نبقاو متحدين ونبقاو كما كنا. عطار عطار، وانت احمد الهبيل، وانت السي حمو. انا كنت ديما مع زروال، ودابا انا معكم. ها عاد الله. لا ما يمكنش. انا نسرق في داري انا. ها
ما يمكنش، هذه اللي ما يمكنش توقع. ما كاينش يجي واحد يركب على البلار من غيري. والله يا باباكم واسمح اسمح ما يكون عندي البلار هنا يا تنحركم كاملين. تحركوا يلا يلا تحركوا. اجي انت حرك اجي من يلا سير من حرك ينعل باباك سير يلا تحرك سير يلا تحرش سير تحرش اجي اجي هنا نعم اجل هنا نعم شوف الحر جد لنا هنا العمس شوف راه ما نبغيش شي واحد يتسيق الخبر باللي العاود ديالي تفرق. كون هاني كون هاني كون هاني حرش راك انت الوحيد اللي عندي فيه الثقه. الا وتفشي كلام ديرو جرب نعم سيدي وتشوف زعما زعما هي نعم سيدي شتي انا دابا دابا لا الا بغيتيني نطيح في البحر نطيح بغيتني نطيح في شي بير نطيح بغيتيني كاع نعلق راسي في هاد الشجره دابا نطلع صافي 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 نعم اجي معايا ما عندي ما ندير لك بنتي. علاش وافقتي على زواجي منه؟ انا ما وافقتش ولكن ما قدرتش نقول ليه لا. انت با ولكن عرف ما عزتي عندك اش كتسوى. كنعرف بنتي ما عندي حد في الدنيا من غيرك. اذا علاش وافقتي علاش؟ علاش باغي تبيع لي الديب ديال النخله؟ ما نخبيش عليك زروال عرف كيفاش يربطني ويخليني تابعه بحال الكلب الجيعان. انا المهم عندي بلاد شي كامل هو بقى بجلبك نراك. بغيتك تكون با اللي كنعرف راجل ما كيرضاش بالدل. هالدور كانوا كيحتارموك ملي كنتي راجل معاهم. عندك الكلمه وكتدافع على الحق ودابا حتى واحد في منطقه كيحتارموك ولا يثق فيك. عرفتي علاش؟ عاد صاحبتي مع واحد مشبوه. انا جبا انا جبا دير راسك ما كتعرفش وانت كتعرف كل شيء. كتعرف شكون اللي دا بلاد احمد وشكون اللي حرق دارو وشكون اللي بركة بركة ما زيدي عليا غير اللي فيه يكفيني يا بنتي. من نهار ماتت امي وانا كنشوف فيك با اللي ما كتوقف في طريقو حتى حاجه. كان عارفه بنتي الحق راه ماشي بيدي. راه اللي تورطت بنتي وكتاب المكتوب ما عرفتش كيفاش خلاني ندير ما بغا. ربطني ربطني بالديون وبالشهادات المزوره وخلص عليا ديون القرض وسير وسير. والثمن ديال هادشي كله هو انا يا كبا. كتاب وقدر بنتي هو وافقت على الزواج ديالك منه. ما خصكش تضحكي فيا الناس. إلا كانت نيتك يا بنتي مزيانة لازم يفرج الله. ما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش تغصبني في قلبي. واش أنا شايطة عليك؟ سامحيني يا بنتي سامحيني أنا ما كتاب عليا وعليك. أنا كنفكر غير فيك ما بغيت شي نخليك بوحدك. انا كنعرف باللي رابحه بنت عباس صاحبتك بزاف غنجيبها لهنا باش تعيش معنا وتونسك حتى تقدر نتزوج بها. سيدي الحاج سيدي الحاج شكون؟ الحرش ما كتعرف كان شي اخبار؟ سخونه سيدي الحاج سخونه؟ تبعني جلس جلس يلا الحرج قول ما عندك خبرونا تصيبونا. البارح نعم حصلته. حصلتيه؟ شكون هذاك اللي شعل العافيه؟ لا نعمس حمو كيمشي عند الهبيل. حمو كيمشي عند الهبيل؟ واش انت متاكد؟ وبحال شتيه بعينيك نعمس بالكاروش الاخر يديرها ولد الحرام. هاد ديامات كلها وانا شاك فيه غير كيبحلط ملي جات زبيده لهاد الدار هادي. شوف الحرس غتشوف ليا جوج ولا ثلاثة ديال الخماسة وغادي تكتفوه وتدخلو للخزين ديال الزرع وتهلاو فيه مزيان. وانت غادي نتهلا فيك مزيان حتى انت غنعطيك الدوبل ديال داكشي اللي وعدتك به. يلا صافي واش جاتك بخير عمس؟ اش قلت يا المعطي؟ ماك ساكت واش غادي نقول لكم الخوت؟ ناس خدامة كتوجد باغيين يحضروا العرس. بالسيف ما يحضروا بالسيف ما يحضروا العرس. قال لك داير ليهم جوع كلبك يتبعك. اسيدي راه فرق عليهم البلاغي جداد ودفاين وتحاتا على عيالاتهم. واه
كل شيء هادشي على العرس. سمعوا الخوت، سمعوا نقول لكم، اللي بغى يحضر العرس الله يهنيه، غير اللي نبغي نقول ليه راه ما عنده نفس. وهذاك اللي جات معاه باغي يتزوج بنت وصغر من بناته كاع. الناس ما بقى عندها علاش تحشم، ما بقى لا حيا لا والو. انا هذاك زروال نهار رجع حط قدامه في هاد الدوار هذا، ها شكون اللي قال لنا ما كانش مجوج؟ شكون اللي قال لنا ما عندوش الاولاد؟ شكون اللي قال لنا ما عندوش التريكه؟ اش من تريكه لحتو عند لهنا؟ ما كاينش اللي بلانا به قد هذاك المقدم عباس، هو اللي جاب لنا داك الشلاخه وبقى كيمدح فيه ويشكر فيه، حنا حالين فمنا. تزق هو مول الحطه الكبيره وشرى القصر وجميع الاراضي صات فيهم، وحنا الهضره ها علاش كنهضر، ها علاش كنهضر، انا علاش وعرفت نجيكم مليح وفرتكم هاد الشقله. خلوني نمشي لداري نتمد. وي أستين تمد، الا كنا نمشيو نتمدو نمشيو كاملين. قولوا لينا دابا واش غنمشيو نحضروا العرس ولا نديروا مناقص؟ اش قلتوا يا جماعه؟ كتب الله يهديكم يا جماعه، ديروا على وجه نقدم. اش من وجهك انت ولا على وجهك ولا وجه نقدم؟ على وجه نقدم اسيدي انا، الله يهنيكم كاع. حتى تعالى صاحبي اي هنيكم كاع. لا لا ضربوا ضربوا ضربوا. روح ميمو تحل لك الفم وليت كتهضر في سيادك. درت فيك الخير وكلتك وشربتك ولبستك ورديتك حاجه وشان في الاخر غدرتيني ساعه الطعام وني يحصلوك بالنار. شكون اللي سرق بالنار؟ شكون اللي سرق عاودي؟ شكون اللي سرق عاودي؟ شكون اللي سرق عاودي؟ شكون اللي مشى للفيلاج وقال لهم انا اسمي كبور وكذب عليا؟ شكون اللي مشى للفيلاج وكذب عليا وقال لهم انا اسمي كبور؟ ها؟ دوي نطق قر انت ديما غدار وكنت ديما غدار وغتبقى ديما غدار. ايامك تسالات ازروان تسالات اسكت. ما غاديش نوسخ فيك يدي علاش نوسخ سليمان حرص غبروا بابا هو الاول عمس دفنوه تسالات يامك تسالات غزروا عمرك. سربوا الكلاب سربوا الكلاب سربوا الكلاب سربوا الكلاب. عيت ما نتسناك خفت لما تخرجيش. ما عرفتش كيفاش ندير. خصك تعاونينا باش نتقو حمو. مال حمو؟ طري لي شي حاجه. انت راكي ما سيقاش الخبر، حمو بيع بالحرش حيت شافو كيمشي عند احمد. هادي فلتت ليا. قول ليا اشنو يمكن ندير دابا؟ خصك تشوفي كيفاش ديري باش تعرفيه فين حابسينو. لقيتها ضحكه وتبسيمه للحرش ويبدا يسرسر. وما تنسيش يا زبيده حمو راه راجل مزيان سامح في كل شيء وعاوننا. يلا ما نطولوش في الكلام. شكون يصبر بي؟ شكون ياخذ بيدي؟ علاش امي بتمشيتي وخليتي؟ هلا شكون ياخذ بيدي يا احمد؟ انت اللي قريب ليا رجعوك حمق ومهبول. خليك باش تخافي راجل الله قريب. فين غادي نهرب؟ وانت شكون اللي تيقك باللي انت مظلوم؟ وقد ما فات وانا قدامك صحيح فصيح قد نهد الجبال. واش فراسك الخبر؟ راسي
راسي. قسم لك بالله نخلي صوالي غصبك وخا يبقى فيا عاق واحد ينبط. لا احمد ما تديرهاش، ضرك عليك غير الهم اللي انت فيه. ما تخافيش عليا، ما تخافيش عليا، انا غادي نرجع ارضي وارض والديا وارض جدودي، وغادي نحصد وغادي نزرع وغادي نحط الله ما نتواطر معاه. اسمع كلامي، دير مدار خوك هرب، زروال مصاحب مع المخزن ودراعه طويله. جا الوقت اللي غادي نقطع عليه، عندي عليه شله دلائل وشله حجوج باش ندخلو للحبس. قد ما طال الليل كيجي النهار، ولا كانوا دايرني حمق غادي نوري للدوار كامل انني بالقانون، غادي نرجع ارضي وارض والديا وارض جدودي. على اللي خطيك خليتي نعيش وسط الناس خانا بوحدي. ولكن لكن احمد خير قول، ما تقولي لي كل شي فرازي، كل شي كنشوفه كل شي كنسمع. لك تخي زبيدة، منيش بدي زبيدة، انا خايفة عليها بزاف، زرول ولا يغريها ويكسيها، عالم الله اش تحت من راسه. خافيش عليها زبيدة، تابتة وعارفة شنو كدير، وصوال ما يقدرش يخصبها. عرفتي علاش؟ لأنها احتياج. تكلم من بعد، من بعد وغتعرفي كل شيء. دابا غتمشي للدار ونقسم لك بالله تنحمقو كيف ما حمقني. ما عندي شي خبار غادي نوصل عليك، سيري الغاشي بدا كيدب. يلا سيدي بسم الله تحركوا، يلا راه دابا جيتي زروان قالنا ما قلنا والو الله يرضى عليكم. يلا حراش نعمس كلشي مزيان؟ كلشي نعمس مزيان. هنا غادي نديرو مولين الحواج في خيمه الداخل، غادي نديرو الناس ديال القبيله، وهنا نعمس سيدي راه مولين الدوار هاي. شوف هذا الحرس نعمس، انا غادي نمشي للفيلاج نعلم. نعم هما اللي نجي نلقى كل شيء واجد. اي نعمس يلا الله يعاون، غير وكان الا جاو هذوك نعمس ولا. فهمت فهمت فهمت. شوف انا عرسي غنديرو نديرو، بغى اللي بغى وكره اللي كره، ولا شفتي شي واحد عينو زايغه شوف شغلك. حاضر نعمس الله يعاون. يلا سيدي يلا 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 يلا، صوب صوب هذيك الطابله الله يرضى عليك، صوب الطابله صوب الطابله. يلا غير صبر يا رابحه، لازم تسعفي باك، راك غتاخدي غير اللي مكتاب ليك، مع الايام دابا تنساي. حتى انا زوجوني الراجل ما شفتو ما دويت معاه حتى نهار العرس، هذا مكتوب الله علينا. الله يرضى عليك يا بنتي، ما نبغيش نشوفك مقلقه، هذا ما كتب الله. انا ما كيهمنيش هاد الزواج ابا، توكلت امري لله، تفكرت غير بميمتي، بغيتها تكون معنا في هذا النهار. تفكريني شبنتي في المرحومه، لا حول ولا قوه الا بالله. ما عندك اختي ما ديري، نوضي لبسي حوايجك، ولا كان مكتب لك تعيشي مع هذا الراجل راه كيف كيقولوا المكتوب ما منه هروب. صالحه نوضي جيبي الحوايج، راه بقى لينا الحنه والوقت دغيا تيدوز. شتي حمو هاد الورقه؟
تعذبت كثير باش ناخذها. الوالد الله يرحمه مات غير بغداد هذاك الراجل. دابا هاد الورقه اللي بين يدينا هي اللي كتثبت بلا كبور هرب من المخزن ومبدل سميتو. حنا دابا خصنا غير نطبقوا الخطه اللي اتفقنا عليها. خصني نمشي للمقدم ونقول له هادشي كله باش ما يغصبش بنته ويمشي يعطي لها داك الكلب الجيعان. زعما هاد المقدم يقدر يعاوننا؟ ولا ماله ما عنده قلب. مقدم حتى هو راه خصو يفيق من القلبه. انا خايف، خايف على بحال توقع لها شي حاجه. ما عندك علاش تخاف، حنا غادي نفتحوه ونفرتكوا ليه العرس وناس الدوار كاملين غادي يعرفوا الحقيقه ديالو. بان لي والو، شكون اللي كيعيط؟ يا حمو شكون اللي صيفطك؟ اش بغيتي؟ عندي لك شي كلام مهم وخصني نقولو لك. يلاه سيدي قول لينا هذا الكلام. هذا زروال راه ماشي هو زروال، راه اسمه كبور. كيفاش؟ كبور؟ الدنيا اللي ما يقدش يطمع فيها. شكون اللي قدم من هو دابا؟ ليك هو اللي عذب امي حتى ماتت بالفقصة. زروال غطار ما نخبيش عليك امي السامية، راني واكلة طعامك. زروال سميتو الحقيقية هي كبور. اليوم غادي تفضح قدام الجماعة. زروال خصو يموت، انتي ما كتعرفيش فعيلو. اولي اش كنسمع؟ هي وصلت للموت؟ اه ومن من ب... لا بنيتي انتي بوحدك اللي ما خصك لا تحقدي عليه ولا تكرهيه. دابا جبتيني جبتيني، انا غنقول لك شهاده لله وتعالي سمعي الخبر الصحيح. ولد الحرام، النهار الاول جا القبيلة كيتمسكن حتى تمكن. وشوف اليوم بيا ولا بيه، الواحد هو اللي يموت على ولاده ولا بلاده. بنت وحدة عباد الله كانت كساب باغي يغصبني فيها، انا غادي نمشي ليه دابا حيد عليا. بس تبت شويه هالطريق هاد ولا مش الراجل. أنا أسمع أش داكشي؟ فين حمو؟ شكون اللي طلقو؟ حمو؟ هو أنا مالي؟ ويتي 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 وهذا واحد سول واحد قال له واش واش حنا في الليل ولا في النهار؟ قال له خويا أنا ما ساكن جاي هنا كاع. قالو انا مقبل غالب هايم، انا سارح هاد البهايم. شو بغيتي عندي انا؟ دابا باغي تمسحها فيا ياك ودبر لي معايمك. شو بغيتيني ندير لك؟ تيبوي تيبوي تيبوي. شوف غادي تسد فمك وياك تخرج الكلام شي واحد تيدوز العرس. انا ما شغليش طرق عليا زلام. امي تيبوي بدي واقيلا انا اللي غادي نتهلك فيها. شوف شوف انا اليوم راني فرحان، عندي العرس وانتم كملوا النشاط واجيو خلطوا عليا العرس. راه تعطلت.
وانا بنته. اشكون انت سيدي حتى تسكت الناس في العرس ديال سي زروال؟ اشكون ياك في لاباس؟ ها شكون اللي سكت هادو؟ ها شكون؟ انا اللي سكت ما كبور. انت كبور؟ ايه كبور الهارب من القبور. ياك ما تخليك الراس عباس. اسمعوا يا جماعه، هاد العرس راه ما تلاش منه، وفي الحقيقة أنا كنت كنعاون هاد الظالم ديال زروال وما عرفتش الحقيقة ديالو حتى اليوم، والله شاهد عليا وسمحوا لي وكنت ما مزيانش معاكم. شوفوا شي مقدم آخر. لا سي عباس، أنت منا ولينا وغادي تبقى مقدم علينا، أما هاد المجرم اللي سيطر علينا وغشنا لا بد ما يأدي الثمن. يلا الجماعة بالقانون السي العربي. واش عرفتي شكون انا السي زروال؟ سمحوا لي بغيت نقول السي كبور، انا ولد السي عيسى الله يرحمه اللي ظلمتيه ودخل الحبس بلاصتك، صحابك مولين كيف كلهم قروا بيك بالرؤبه، ودابا ناس الدوار كاملين شاهدين عليك. حتى انا شاهد زروال، وحمد ها هو شاهد. انا احمد ولد شايب، واني شت لك عودك باش تعاس بيه في قباك، ما كنتش هابان، عموني ما كنت مسطي، عموني ما كنت حمق. خديتي لينا اض والديا، خديتي لي الأرض ديال والديا وحركتي خيمتنا وشتتي لامتنا. الحمد لله ناس دوار هما شاهدين وباقيين حيين الليله ليلتك كبو. قلت لك ايامك تقادات، حتى انا شاهد. عاقل عليك ملي خويتي الغاز وشعلتي العافيه في دار بوشعيب، وانا شاهد. وانا اللي زورت الاوراق ديال الاراضي، والاصل راه باقي عندي. خلاص دارت مرة واحدة وعمرها ما باقي الدار. هادو السي كبور، انا بنتك ولا ماشي بنتك؟ اعترف اعترف قدام هاد الجماعة ولا غادي نقتلك. بنتي وعلاش؟ علاش نكرتيني؟ علاش؟ كنت باغي ولد، باغي ولد، ولا شنو ذنبي؟ ما شنو ذنبها حتى ماتت بالفقصة، حرمتيني من تبا، يتمتيني من صغري. انت وحش، انت مجرم، انت خصك تموت. شكون قتلو؟
با با سامحيني يا بنتي سامحيني سامحك سامحك إلا سامحك مولانا سمعوها يا جماعة أنا ميت ميت اللي بدت لي شي حاجة ياخدها